هو كوتشينغ من نوع اخر، كاين واحد التحول، يعني ربما كان الاشخاص يتباع الثقافه الاصيله على حساب هذا تقول لي انا هذا كوتشين تياتوريال كينطلق من الناس من اجل الناس ولكن مع الناس، يعني ما كاينش شي حاجه ديال الوصايه ديال الخير. الاكتيفيتي ديال اليوم هي جات كنتاج لوجود واحد التقاطع ما بين الفورماسيون اللي عندنا هنايا في ليفاد ديال ليزون دو ديفلوبمون وما بين هذا الديمارش ديال الكوتشين تيريتوريال اللي كيشتغل عليها ريماس. L'IFAD, oui, donc, forme des agents de développement. Ce sont des personnes qui se trouvent sur le terrain, qui sont des intervenants pour accompagner les différents acteurs en fait, qui sont dans les territoires, qui agissent pour le changement social, le changement économique, le changement vers la démocratie. Et évidemment, il y a 2-3 ans en arrière, on ne parlait pas de coaching territorial. Et nous avons trouvé l'idée intéressante parce que c'est vraiment tout à fait complémentaire à ce que nous voulons traiter dans la formation, c'est-à-dire comment caler cette démarche dans l'intervention elle-même de développement. À quel niveau la réaliser? Et est-ce qu'on reste cloisonné au territoire de la commune ou est-ce qu'on peut avoir justement une démarche qui va du micro au macro? Donc ça, ce sont des questions intéressantes à poser. فتم الترتيب لهذه الاكتيفيتي ديال اليوم اللي وضعات سؤال: هل فعلا الديمارش ديال كوتشين تيريتوريال فيها ما هو مستجد وما هو جديد بالمقارنه مع المقاربات اللي كانت من قبل، وكذلك البواطاوتي اللي كتستعمل فيها، وكذلك لي كاليتي بروفيسيونيل اي تكنيك ديال لي كوتش. الكوتشينغ المجالي ولا الكوتشينغ اللي كنخدموا عليه في اطار يعني مشروع مع منظمه كوميونيكاسيون هو كوتشينغ من نوع اخر، كنربطوه الكوتشينغ المجالي، كوتشينغ ديال واحد المجال، واحد التريتوار. بطبيعه الحال في كل مجال بطبيعه الحال فيه اشخاص كيخدموا اللي هما مهتمين، نقدروا نقولوا مهتمين بالتنميه، كيخدموا من اجل تحسين ظروف العيش ديالهم. الهدف منه هو يعني تحفيز هذوك الناس، يعني الفاعلين المحليين، على المشاركه الفعاله. الكوتش المجالي ما كيجيبش حلول، يعني الحلول خصها تجي من عند الناس اللي هما في المجال. بطبيعه الحال بالاشتغال يعني مجموعين، لان في واحد المجال ما كنلقاوش ربما هي الساكنه، كاين الساكنه، كاين المؤسسات، كاين كذلك لي منظمات، كاين منظمات ديال التنميه، يعني هو خلق واحد الحركه، واحد الديناميه في ذاك المجال عن طريق الناس اللي هما فيه، باش ربما يقيموا ويتمنوا ما يحتويه المجال من ثروات، باش ينقلوه من واحد الوضعيه كما قلنا تيزر لواحد الوضعيه اللي هي تي ان احسن. بطبيعه الحال عن طريق كما قلنا التملك والتمكين. ربما واخا كنخدموا بطريقه تشاركيه، بمقاربه تشاركيه مع الساكنه اللي كاينه في ذاك المجال، في الاخير ما كيتمش التملك ديال المشروع اللي خدمنا عليه. يعني الكوتشينغ المجالي كيجي باش هذوك الناس اللي كاينين في ذاك المجال يتملكوا المشاريع اللي دارت من اجلهم. هنا تيجي ان خص تيجي الدور ديال الكوتش بانه عن طريق هذا السوسيوغراف تيبين له، تعطي واحد الصوره على ديك المجال شنو فيه، يعني الصوره شنو فيه، ان شنو هما الهيئات اللي داخل ديك المجال، وشنو هما القيادات ولا الليدرشيب اللي كاينين تما، وشنو هو العلاقات يعني بين الاشخاص والعلاقات بين المؤسسات. نعطيو انا مثال، علاقه ما بين المؤسسه والمؤسسه، ولكن هذه العلاقه اللي جات نتيجه العلاقات ما بين الاشخاص، ما بين هذا الشخص مثلا وبين هذا الشخص. اذا العلاقات الشخصيات تؤثر في العلاقات المؤسسيه. اذا السؤال تطرح يعني تعطيك اداه، هذا السوسيوغراف هو اداه للتحليل. اذا اداه الملاحظه انك تلاحظ تتوطن، ولكن في نفس الوقت هو اداه التحليل، تيمكنك من التحليل، تيبان لك شنو هو اللي تيأسس داخل ذاك المجال، شكون اللي تيأثر بشكل كبير. اذا هو اداه للتحليل، تعطيك صوره على راس، يعني على اخذ واحد فكره واضحه لك المجال اللي قبل التدخل. يعني خصك تعرف شنو فاش من وجهه تدخل، تعرف نقاط ديال التوتر داخل ديك المجال باش تعرف فين تدخل. اذا لان الهدف ديالك انت هو المرافقه ديال هاد الفاعلين، المرافقه من اجل ان توصل يعني ان المجال يولي يشتغل بطريقه فعاله.
اذا انت ما غادي تقترح شي حلول ولكن انت تيبان لك ان المنافذ اللي يمكن لك تشتغل فيهم ويمكن لك تدخل تخدم عليهم تيبان لك انطلاقا من هذا السوسيو. ناخذ مثال المدينه ديال سلا، الا خدينا مثال ديال الباعة المتجولين كنلقاو بانه مشكل تيأرق الجميع، كلشي عنده مشكل ديال الباعة المتجولين، السلطات العموميه عندها مشكل، الجماعات المحليه عندها مشكل، حنايا كمجتمع مدني عندنا مشكل، الباعة المتجولين تا هما تيعانوا من هذا المشكل، ولكن كل واحد كيدير بروغرام من جهته حتى حد ما تعرفش الاخر اش كيدير. لان حنايا بالنسبه لنا هذه المقاربه ديال التدريب المجالي كتخلي ان جميع الفاعلين في هذا المجال هذا مثلا ديال سلا يناسقوا الجهود ديالهم باش نعرفوا في كل مجال الدور ديال كل واحد. فرنسيه تنقولوا كي في كوا وكي ترافاي افيك كي. هذه المقاربه ديال الفاعلين كيحسوا راسهم ماشي غير كيدويو بل كيحسوا انهم ضروري خصهم يقدموا شي حاجه اللي هي تبان على ارض الواقع. سي لا ريسبونسابيليزاسيون ديال هاد لي زاكتور هادو باش بطبيعه الحال هادشي داخل كيف ما قال كريم دابا في شونجمون دو كومبورتمون، يعني تغيير السلوك، كيتغير السلوك ديالهم. لان حنا كيف كنعرفوا مثلا السلطات العموميه او هذا ملي غيجيو يحلوا واحد المشكل اللي هو كبير كيتلجؤوا لمجموعه ديال الطرق، مثلا الطرق البوليسيه الى اخره، خصهم يبدلوا حتى الطريقه ديال التفكير ديالهم في الحلول، كيفاش كيشوفوا هما الحلول خصها هذه اصلا خصها تتبدل، ما خصهمش يشوفوا من دار واحد، خصهم يشوفوا من مناظر كثيره ويشوفوا من وجهات نظر ديال الناس كاملين ويشوفوا بعينين الاخرين حتى هما اش كيقولوا الاخرين باش نقدروا حتى حنايا نتشاركوا في مجموعه ديال الافكار وديك الساعه نخرجوا الحلول اللي بغيناها. الورشه ديال اليوم استطاعت ان تحقق جزء كبير من الاهداف اللي كانت مرصوده لها. هو الهدف ديال ليفاد انه بريز دو كونيسونس بالديمارش ديال الكوتشين تيريتوريال من عند لي بينيفيسيير دو لا فورماسيون، واللي من عند ريميس هو prendre en considération les recommandations les suggestions et les questions ديال لي بينيفيسيير ديال الفورماسيون في la modélisation ديال هاد النوفو ديمارش ديال الكوتشين تيريتوريال. Bien sûr, là c'était un modeste débat, mais ça permet de sensibiliser les personnes que nous avons en formation et aussi d'enclencher une relation avec le RIMES, avec Éco-Communication pour éventuellement voir est-ce qu'il y a des regroupements à faire, des collaborations à faire dans le cadre de nos formations. Parce que j'ai l'impression que votre démarche c'est quand même assez proche de ce qu'on souhaite faire. On cherche le chemin. Donc prêt pour poursuivre le débat là. Voilà, prêt pour continuer à la prochaine étape.